One of the best things ever هو داك الكاريبو، حيت لقيت مع بزاف الناس. انا دخلت like a stranger، I know no one. جيت انا واحد الدري صاحبي. Et après خرجت بتليفوني عامر بال contacts. الله. ال point positif ديال ILEX انك تكون introvert ترجع. برا. ما كاينش واحد يقدر يبقى introvert هو في ALX. انا براسي انا راه introvert. ولكن حتى كتلقى راسك كدوي مع شي واحد. ما باينش فيها، ما باينش يا اما فيها. كيجبدك شي واحد ولا كضطر. انا كان كتشوف بنادم كامل كيهضر، كتقول لا، انا زعما انا خديت واحد décision اللي اصلا صعيبة عليا انني ناخذها وبغيت هذاك التغيير. Ce qui fait خاصني trust the full process، يعني خاصني انا نعطي l'effort ديالي في حوايج اخرين، ماشي غير في ال technical stuff. Exactly. واش حتى ال PLD، ال peer learning day، هو كان كيعاون بزاف انك بصح. prise de parole اللي ما كايناش في la fac، ما كايناش في ال normal. فاش كتمشي شي l'université عادية في المغرب، ما كاينش prise de parole انك تهضر، تبريزونتي راسك، تبيتشي راسك. Les projets à deux. ال projet à deux، تخدم en groupe. Donc انا كنقول اللي غيدخل ILEX، من غير انه غياخذ ال compétences techniques، يكون introvert حشومي كذا، يقدر غتولي ضروري خصك تبيتشي للدراري صحابك. وهادشي شفناه من النهار الاول فاش دخلنا الكاريبو في ستاديوم. راه الصف فاش كان ديك الساعة فاش كان عامر صافي دخلنا الاخر، راه بنادم كان تياخذ ال parole، تيهضر، فهمتيني، تيبريزونتي راسو قدام شحال كان فيه؟ كان شي شي 3000 ولا ما عرف شحال. انا بعدا بقيت حل فمي في داك ال terrain كان عامر بحال هكاك. Exactly. انا صيفط له message: واش يمكن تجي؟ قال لي لا. انت انت ما تجيش. لا، c'était هذيك un programme واحد اخر. Exactly. واحد اخر كنا ن full remote. حنا كيفاش تعرفنا؟ حنا تقريبا درنا بدينا النهار الاول كان عندنا le 25 janvier onboarding، كانوا درنا واحد live في يوتيوب، كان عقل واحد كول بايدو، mentor في ILEX، software engineer، هو اللي بدا في la vidéo. Une fois سالينا عطاونا accès Slack. فاش عطاونا accès Slack كندخل كنلقى سميت ديال المغاربه. تصدمت. باش كنصيفط لك: واش تبغي اخويا؟ ما فهمتش فلوس ما كنتش عارف. جاتني غريب ان كان je pense ال cohorte اللي كنا فيها 12، المهم انا كنت ديفيريت ومشيت ل 15، اول cohorte مغربي اللي يكون فيها مغاربه ما كانش. يعني كنجمعوا، صوبنا واحد Slack، كان Slack واحد، كتعرف Slack؟ Slack كيعطيك واحد accès 100 يوم فابور، ولكن ما استفدنا من هذيك 3 شهور، on a profité، جمعنا الدراري دوزناهم Discord، بقينا كنجمعوا. حنا بقينا شنو اللي كنديروا؟ لان كنقراو كنمشيو لل curriculum اللي غنقراو، و semaine d'avance كنقولوا غنشوفوا هادي ensemble. بحال مثلا كنا C pointers غتبدا السيمانة اللي من كنرجعوا للور، كنشوفوا هذاك ال project نخدموه باش فين يوصل ديك السيمانه. Je pense la même chose اللي كديروا نتوما في هادشي اللي كنديرو حنا دابا. باش كت software engineering خصك تكون صاحب ال programme ديالك بشوية باش يلاه تادابتا وكان شي حاجة معايا. حنايا اخي، المهم حنا دزنا من ال foundation. دابا نهضروا على ال foundation ولا عاد؟ دابا صافي شفنا ال foundation، دابا على ال foundation راه هي اللي عليها كلشي. راه فاش باش تتعلم soft skills وشحال من حاجة وكيفاش تلاقيتي مع ال team ديالك باش خدمنا ال projet الثاني، راه هذيك بزاف ديال الحوايج ناضيين هاد تما. ال soft skills ديالك. Voilà. Exactement، ولكن ال foundation عاونات شوية انتيغراتك مع الناس. كان à titre d'exemple كان خاصنا نصايبو projet MVP فواحد la durée ديال une semaine، وبدا كيديفلوبا كل سيمانه كنبداو نديفلوبيو فيه. مده شهر. مده شهر. ياك شهر. Chaque semaine كديفلوبي une partie شويه، ال MVP ديالك، ال website ديالك، كدير فيديو. كيفاش خدمتوا مع ال team ديالكم في ذاك الشهر الثاني؟ كيفاش كان دايز داك الشيء؟ It was great صراحه. حتى ال project idea كانت واعرة. بدات كديفلوبا Figma شويه، ديفلوبات Figma ال maquette. Mais خرج صراحة le projet peut être développé aussi plus، غير هو حيت حبسنا في ال foundation. Mais sinon ال projet يقدر يافونس. En dehors du contexte ديال ILEX، الا خرجناك وحطيناكم نتوما دوك الست الناس اللي خدمتوا، واش غتطلع ديك ال MVP؟ Je pense بيناتكم جمعناكم قلنا لكم نتوما طلعوا. كنا c'est غير ب le groupe، ناس ما كنعرفهمش randomly معاهم. واش تخدم معاهم ما كتعرفهمش؟ لا. ما كانش ال contact؟ Je sais pas، لا لا، حتى واحد ما حتى واحد غتلاقى مع ناس. حيت جايين ديك ال perception ديال راه جاي باش نخدم. جاي باش نخدم ومديتيرميني ب deadline. عندي objectif كنحطو قدامي، donc صافي باش حط objectif قدامك، قال لك خدم مع groupe، قال لك خدم بوحدك، قال لك دير هذا ال projet، شي حاجة ما تقدرش تحبسك ولا توقفك.